مرحبا ياسمين، شلونك؟ هلاوات حبيبي، أنا تمام الحمد لله. شو تأخرت؟ وكنت اتمشى ومرت على ابو محل style يخبل، يجيب ملابس فد شي تخبل تخبل وكله اصلي. شفت ساعة ب1000 دولار، wow wow تخبل. عجبتك حبيبي؟ اي طبعا، كلش كلش عجبتني. كان اشتريتها يا حياتي؟ ها، مو ردت اشتريها، بس اكو شغلة محرجة وما شايلها. يا حبيبي، الساعة عجبتك، كان اشتريتها. مو ما اخذت فلوس من البنك مالتي، قلت يلا مو مشكلة على باكر، ما كنت حاسب حسابي راح اشتري شيء. يعني شنو، ما شايل فلوس؟ اي ما شايل، باكر راح اخذ من البنك مالتي والله كريم. يعني تنتظر على باكر وهي عجبتك الساعة؟ يا عادي، شكو بيها؟ يا بس صدق كذي انا موجودة. لا لا يا معودة، صدق كذب، ما اريد اخجلك. هي شنو قيمة الفلوس؟ لا بس عيب قدام العالم، لا عيب عيب ما يصير. يا معود، صدق تحكي يا عالم. ترى انا متعود اخذ من البنك، بس مثل ما قلت لك يعني عن مود اليوم الصار. انا خطيبتك يا معود، اذا انت ما عندك انا عندي يا قلبي. ما اقدر اجي ترى عيب والله. اي شنو قيمتها؟ يعني انا اخليك من الباكر تنتظر الساعة؟ ها جدو، قلت لك وقلت لك عفوا النسوان، وقلت لك اعطيني ربع، ما اعطيتني، باشيته بيبا طلعتني بالفراري. اليوم تسمط الباشا مال اول البارحة. بيبي بيبي. وش ذا الحب وذا الرومانسيات؟ يعني ايش اسوي؟ لا الكعبة.